مبروك لمشجعي الأرجنتين. أسيد، أسيد الأرجنتين. نادية. نادية. لأسيد وعبد الرحمن وباقي الزملاء. وين الأستاذ عبد الرحمن؟ مو موجودين كان. ومبروك لفريقنا الصغير، فريق اللي كان عم بيواكب المونديال وقدر يثبت إنه القصة مو قصة إمكانيات، القصة قصة مهارة، قصة مضمون وقصة كلمة. مضمون اشتغل عليه بكل مهارة وإبداع محمد حمص من خلال الإعداد. وين محمد حمص؟ محمد حمص من خلال الشغل على مواضيع، على كلمة، على أسئلة تفاعلية، وعلى الصورة اللي اشتغلت عليها نادية، نادية بالروم من ظرفها الخاص. بالرغم من ظرفها الخاص نادية، إلا أنها بحيويتها، بحماسها، بنشاطها قدرت تعمل شيء وقدرت تاكل الشاشة، هذا المصطلح الإعلامي اللي بنقوله. مبروك لكم يا جماعة. وما بننسى فريقنا الفني، فريق الفني اللي كان ورا الكواليس ما حدا شايفه وما حدا حاسس فيه، عم يشتغلوا بمهارة وبسرعة وقدروا يعملوا تصميمات وبسرعة قياسية، ما يفوت الهدف فورا ينزل الخبر بوقته، اللي هن عمر وفايز وبهاء. مبروك لكم يا جماعة، نحن فخورين فيكم، يعطيكم العافية، وإن شاء الله هيك دائما بنشوفكم مبدعين متألقين بمناسبات ثانية وبتغطيات ثانية. يعطيك العافية يا نادية، كلياتنا تابعنا جهدك ومثابرتك حتى وصلتي بظن لدرجة صار عندك كم من المعلومات الرياضية من كثر التحضير قبل المباريات. ايه اعطينا هيك نبذة سريعة عن هالشهر تقريبا من النقل، شو عم بيصير، وعن طريق هاتفك الجوال وكنت بقلب الحدث. تماما. هلا اول شيء يعطيكم العافية اكيد كلكم، يعني وبدي اتشكركم كلكم لانه عن جد انا على ما عم بقدر كمله، اكيد كان فريق النيو ميديا عن جد بغطي كل شيء. يعني انا يعني بشكر الجهد اللي بعرف قديش انتم كنتوا عم تتعبوا، بالذات محمد حمص بدي اشكره لانه يسهر معي لوش الصبح لما بحمل له المواد وابعث له اياهم وعلى الافكار انا وياه، يعني كثير كنا اوقات نتخانق يسامحني فنختلف، بس كثير كان يتحملني حتى وقت بكون احيانا يعني احيانا بكون عن جد مزعوجه من شيء معين، فكثير كان يتحملني محمد، كثير بشكره. وانا بعتقد انه بالنسبة لشغلتين، التيلي مونديال البرنامج اللي نجحه بعتقد غير انه هو كثير بسيط، الافكار اللي كانت خارج الصندوق، يعني معظم الناس كانت عم تنقل حدث رياضي، شوف نتائج يمكن المباريات الكل العالم عم تنقلها، نحن نقلنا اشياء حتى مؤسسات كبيرة او سلطنا الضوء على شيء عم بيصير ما كان في حدا عم يحكي فيه او عم يخافوا يحكوا فيه، فنحن كان في عنا كذا حلقة بعتقد انه كانت جريئة جريئة بالطرح تبعها والمواضيع تبعها والاسلوب البسيط. الناس بعتقد هلا صارت كثير بتحب المعلومة السريعة البسيطة وبشكل عفوي، هذا الاهم. هلا اللي ما بيعرفوه الكل يا ناديه ولازم نذكره بهي المناسبة، انه انت على ما كنتي بشكلك وقواكي ان صح التعبير الكاملة، كان عندك ظرف خاص ومع ذلك طلع كل هالمجهود منك. أنا بدي أحييكي أنا والشباب والزملاء كلهم، يعطيك العافية، بتستاهلي التحية، بتستاهلي التكريم، وبتستاهلي تكوني مثال لنا. كمان بدي أقول شغلة لنادية بهذا المجال، أول شيء يعطيكي ألف عافية، أخذتينا على الدوحة كأنه نحن حضرنا معكم المونديال، نبض الشارع، شغف المشجعين، الطريقة يلي كنتي أنت عم تتفاعلي فيها مع الحدث، يعني جزء منه بشكل كامل. كمان في شيء كثير ناس ما بيعرفوه، إنه نادية كانت عم تشتغل من كاميرا تليفون مع حامل tripod بسيط. صحيح. ما كان معها فريق من المصورين أو إعداد الصوت، وهذا الحكي بنعرف قديش ممكن يكون تحدي كبير بمكان، بمدينة مثل الدوحة، بحدث مثل المونديال، انه تنقلي مثل ما غطت بالضبط الشاشات الكبيرة ولكن من شاشة تليفونك. هذا ما بيقدر حدا يعمله غير اللي عنده حب حقيقي للمحتوى للي عم بيقدمه، والتعاون اكيد الموجود وراء الكواليس من ضمن المؤسسة. صحيح. فيعطيكي الف عافية ناديه. تماما، شكرا كثير احلام، شكرا كثير لكم، شكرا احمد. ايه يعني صراحة هو الواحد بده يصير دائما يفكر. انا مثلا لما كنت عندي اصعب شيء يمكن كان لما يكون في عندي الاخبار كانوا يزعلوا مني، لما يكون في عندي اكون مراسله للنشره، فمثلا يكون ما معي حدا، لانه انت المراسل تحديدا بده يكون حدا بس ماسك لي الكاميرا، فكنت اضطر ادور على مطعم مثلا اكون قاعدة فيه، احط اغراض هيك فوق بعض وثبت الموبايل يعني هي مثلا كانت المهم النتيجة، المهم النتيجة. صحيح. كانت حلوة كثير. صحيح. تماما، بجو ما فيه ضجه مثلا، كمان الضجة كثير، المكان دائما الاماكن كلها مزدحمه. فمعلومات الرياضية عن جد يعني قويت بسبب المونديال. وعلى سيره انه انت مثلا بيكون الانسان بظرف، بالعكس انا الشغل كثير ساعدني بظرفي انه انا انسى ظرفي اصلا يعني. فكثير انا سعيدة فيكم وسعيدة بالدعم اللي انتم قدمتوا لي اياه كلكم، يعني من قبل ما دوحة وكمان اسطنبول. فانا بشكركم، اشتقت لكم كثير صراحة. ونحن اشتقنا لك، ونحن اشتقنا ناطرينك لك يا نادية. في بالسلامة. شيء حمص. كثير. بدك تحكي لنا شيء؟ في هيك عندي كلمتين صغار. اول شيء شكرا نادية على التعب اللي تعبتيه معي، وثاني شيء انه نحن بالاساس مثل ما بتعرفوا انه وسيلة اعلام يعني سورية ثورية نغطي وجع السوريين آلامهم، لكن مين قال انه نحن ما بنحب كره قدم؟ نحب المونديال، نحب ننبسط يعني. ف يعني من هون اجى كل شيء، انه نحن بنحب نعيش يعني. شكرا انك بسطتونا. طيب تفضل، طعمنا هالكيك. طعمنا الكيك بالنيابة عن ناديه كمان. عنك وعن ناديه. والله يعني هي صعبة العملية. ليش بس من اعطونا صوت ناديه، ما عم نسمع ناديه. عم بقول كل واحد ياكل قطعتين عنه وعن خلص. إيه، هي عنك. فصلك محفوظة. هي عنك. بس ترجعي عند علاء فصلك محفوظة. حاضر. يلا نشوفك بخير ناديه. وهي عنك. يعطيكم العافية يا يعطيكم جماعة. ألف عافية. يلا تفضل. اخذوا. اصحاب الكروش الطيبة تفضلوا. خلص يلا. يلا. عطوه بس هي اي صحن صحن. بقلاوه بقشطه. مين هذا اصلا؟